كده نقولوا الارمه بتاعتنا بسرعه وطريقه التطعيم وعنيتهم بايه. الرصاص بتاعي عامله على ايدي اهو 125 جرام، وسن تحت 2 لاتش وسن فوق 2 لاتش اهو بالمنظر ده كده اهو. تمام. الطعميه اللي معايا بقى النهارده الفتاكه هنا في البحر الاحمر ومعروفه وصيادين في ناس كتير عارفاها. راس الكلماري او راس السبيت زي ما هي قدامكم، يا رب تكون واضحه. بس دي انا بطعمها زي ما هي، بشك كده اهو اهو والف كده وانزلها كده اهو بالمنظر ده. دي في البحر الاحمر هنا اهوت حاجه فتاكه للسمك الكبير والكوشر والمرجان، وكله بيحب يخش على الطعميه ديت اهو. شكها كده اهو واخد لفه كده على السن، واحده على الشنبات بقى زي ما تيجي في اي حاجه فيها بالمنظر ده اهو، بحبره زي ما هو. حاجه كده ايه يعني بتفتح نفس السمك زي ما بيقولوا. وهنجرب دلوقتي ونوريكم الدنيا فيها ايه. خليكم معايا. اللهم صل على النبي. احلى حاجه التغويصه دي. خلي الادرينالين